اكتشفت ان اختي وخطيبي على علاقة ببعض، وانا فرحي كمان 4 شهور ومش عارفة اتصرف ازاي وعايزة حل ضروري. الموضوع كله ان انا ما كنتش اتخيل ان اختي وخطيبي يطلع منهم كده. الموضوع ابتدى لما لقيت على موبايل خطيبي رقم اختي، السجل مليان اتصالات كتيرة جدا. سألته قلت له انت بتتصل باختي ليه كل المكالمات دي؟ رد عليا وقال لي عشان بطمن عليكي منها. رحت قلت له طب ما تكلمني انا وتطمن عليا. راح قال لي لا، ما هو انت بتبقي مشغوله وساعات كتير بتبقي في الشغل وساعات بترجعي من الشغل دايما تعبانه ومش قادره وعاوزه تنامي، اكمن انا يعني بشتغل وبتعب عشان اصرف على نفسي وبجهز نفسي كافه شيء، مفيش حاجه ما بشتريهاش لنفسي وما بستخسرش في نفسي ولا في اي حاجه، حتى الحاجات اللي كان متفق عليها ان هو يجيبها كنت انا بجيبها بداله وبحوش وبدخل جمعيه. لو مش مصدقاني كلميها كده وهي هتاكد لك ان انا كلامي صح. قلت له لا خلاص انا مصدقاك، وبصراحه يا اميره انا مش عايزه اعمل مشاكل بيني وبين اختي او بينه وبين اختي عشان خاطر ما يبقاش في حساسيه في الموضوع او عشان خاطر ما يحصلش اي مشكله. بصراحه انا عايزه اتجوز بقالي كتير وكبرت في السن وما بقتش عارفه اعمل ايه، ومش عايزه ابوظ الجواز ده علشان خاطر شكوك ملهاش اي لازمه. عملت نفسي ان انا مصدقاه بس انا من جوايا حاسه ان في حاجه غريبه وحاسه ان هما الاتنين بيضحكوا عليا. روحت البيت وابتديت ان انا اركز معاهم جدا واحاول ان انا اعرف من اختي وخطيبي فعلا بيكلمها ولا لا. وقعدتها في الكلام وقلت لها هو احمد ما اتصلش عليكي النهارده؟ راحت قالت لي لا. فعرفت ان هو ملحقش يبلغها ان انا شفت حاجه او مرضيش يبلغها عشان هي ممكن تخاف مثلا ما ترضاش تكلمه. المهم رحت قلت لها طب خلاص تمام، اصل انا اتصلت عليه كان تليفونه مقفول فقلت اسالك لا يكون رن عليكي ولا حاجه كلام من ده. قلت لها انا بقى هدخل انام. المهم دخلت الاوضه بتاعتي وابتديت اسمعها بتكلمه فعلا في التليفون وبتقول له هي شكت في حاجه ولا ايه. راح قال لها ما اعرفش، هي كانت معايا النهارده وسالتني قالت لي هو ليه السجل كله رقم اختي. رحت قلت لها انت بترجعي تعبانه من الشغل وانا بطمن عليكي منها بس ما تقلقيش. هي صدقت وبتاع. جت اختي الصبح تاني يوم وراحت قالت لي على فكره انا نسيت اقول لك حاجه مهمه جدا، احمد كان بيتصل دايما في ايام كتير انت كنت بتيجي فيها تعبانه كان بيتصل عشان يطمن عليكي. المهم بقى يا جماعه انا دلوقتي مش عارفه اتصرف ازاي ومش عارفه اعمل ايه مع اختي واعمل ايه مع خطيبي، لان انا اكتشفت رسائل على تليفون اختي على الواتس كلام مش كويس خالص عن علاقه وحاجات مش كويسه، وانا بصراحه يا جماعه مش عايزه افركش معاه وعاوزه اتجوزه عشان انا سن كبير ومش لاقيه عرسان وعنست بمعنى الكلمه. بس عاوزاكم تنصحوني وتقولوا لي ازاي اخلي اختي خطافه الرجاله دي تبعد عن خطيبي، لان انا مش هسيب خطيبي ابدا ولا هتخلى عنه ولا هسيبه لها، وانا عارفه ان هي بتحرب كل ده عشان خاطر خطيبي عاجبها وعينها منه وانا مش هسيبه لها. عاوزاكم تساعدوني يا جماعه وتقولوا لي ازاي ما اسيبش خطيبي واخلي اختي تبعد عنه، مع العلم ان انا مش عايزه اعرفهم ان انا عارفه. ولاحظوا يا جماعه ان انا سن كبير ومش عايزه حد يعني يقول عليا حاجه كده او كده، لان انا سني كبير ولازم اتجوز بسرعه لان انا محتاجه ان انا اخلف، عايزه اعمل اسره، عايزه اكون اسره، عايزه اجيب اطفال بسرعه. سني كبر مش عارفه اعمل ايه، مفيش عرسان بيجولي، تعبت وشقيت واشتغلت طول حياتي وللاسف اختي استكترت عليا كل ده. فارجوكوا ساعدوني وقولوا لي اعمل ايه علشان خاطر هو ما يسيبنيش وعشان خاطر اختي ما تاخدوش مني وانا ما عرفتهمش ان انا عارفه حاجه. من فضلك شوفي لي حل ضروري للموضوع ده لان انا ما اقدرش ان انا اعيش من غيره. طيب انا مش عندي اي حل ليكي بس انتي كده ما عندكيش كرامه بجد. يعني انت عارفه ان انت مش ماليه عينه وهو بيخونك مع اختك، ولو واجهتيه انت خايفه من المواجهه لان انت عارفه ان انت لو واجهتيه هيقولك ما نكملش. يعني ده واحد بايعك هيجي في اقل مشكله يقولك انا مش عاوز اكمل معاكي، هتتسابي مطلقه، ولو ربنا كرمك وجبتي عيال هتتسابي مطلقه ومعاكي عيل، وبدا كده بايعك مش شريكي مش حبك مش عاوزك. اللي بايعك تبيعيه، اللي ما يجعلكيش كحل في عينه ما تجعلهوش شبشب في رجلك، نصيحه مني. وده الحل الوحيد اللي انا شايفاه، انك تسيبيه وتبيعيه في اقرب وقت ولازم تفضحيه واختك تاخدي منها موقف جامد جدا. بس كده انا خلصت، باي باي.